من الشيطان بسم الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان النجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف وهو